صباح الخير ومرحبا بكم. الوغ دونك حبيت نعمل فيديو هذايا انا راهو جنسيستي اللي كل واحد يحكي في الاختصاص نتاعو باش ما تكثرش الكلمات والاشاعات ونقعد كذا. باهي انا ديما باش نحكي على جينيكو، لا جينيكو وبستتخيك في وقت الكورونا. باهي الوغ شوف، بالنسبة اليوم باش نحكي بالذات على تنظيم متابعة الحمل في البريود هذيا اللي الناس كل تقول كونفينمون، تشدوا دياركم اتسيتيرا اتسيتيرا. باهي الوغ دونك احنا تو طب اختصاص طب النساء والتوليد راهو اختصاص فيه كمام ديزورجانس، دونك ستادير نحنا ما نجموش نقعدوا في ديارنا، ما لازمناش نقعدوا في ديارنا. فما لا محاله اختصاصات اللي يا با دورجانس اللي دونك ينجم يعني ياجل الخدمه نتاعو، احنا ما نجموش. بقينا احنا في الحالات الخاصه لازمنا تدابير خاصه، معناتها لازمناش نقعدوا نخدموا كما العاده. ولذا دونك احنا في المبدئيا ومتفاهمين اغلب الزملاء يعني لي جينيكولوج اوبستريسيان يعني طب النساء متفاهمين وخذينا تدابير واضحه اللي هي ان شاء الله تقلل من ريسك متاع انه لا قدر الله واحد يتعدى. وثاني حاجة تضمن ديمومة العمل، ونحاولوا بقدر الامكان انه ما يتعطل حد، وانه اي مريض يستحق الجينيكولوج متاعو يلقاه. باهي اللي هما شنو انا بيرسونيلمون في الكابيني نتاعي العمل باش يكون بالطريقه هذيا اللي العمل يكون بالمواعيد، المواعيد محدده، معناتها سون رونديفو ما يتقبلش، والا يجي مش في الموعد نتاعو ما يتقبلش. خاطر اذا نحنا باش نخليو الامور تمشي بطريقه كما نقولوا نحنا كاش نقولوها نحنا انارشيك، باش نتلموا في السال داتونت، فهمتني كيفاش، ويصير كالتعبيه ذيك اللي هي راهي تنجم لا قدر الله تنقل العدوى. واحد دونك لي رونديفو وكل واحد يجي في الرونديفو نتاعو، ان سول باسيون في السال داتونت يتعدى يغسل يديه يمسح يديه، نعطيوه الجيل هيدرو الكوليك يمسح يديه، وبعد يتفضل نعديو عليه ويروح على روحه ديريكتومون، لا يقعد يستنى في السال داتونت ولا يحتك بحتى انسان في السال داتونت، يعدي وفي الامان. باهي دو نحاولوا نعديو كما نقولوا نحنا يعني نعديو على الحالات اللي ما تنجمش تستنى، معناتها اللي هما المتابعة الحمل، اللي هما مثلا لي باسيونت اللي عندهم وجاية، اللي مثلا عندهم حالات اللي هما ريلاتيفمون استعجالية، ونحن بقدر الامكان نحاولوا بالتليفون ان نحصروا الحالات هذية باش الحالات اللي تنجم تصبر نأجلوا لها الموعد نتاعها. تويكا باش نحكي على متابعة الحمل. متابعة الحمل راهو المرأة الحبلة تبدأ خايفة تقول انا كيفاش باش نعمل انا تويكا باش نتبع الحمل نتاعي ولي رونديفو كيفاش وكذا. باش نحاول نبسط الامور سهلة ياسر. في المتابعة الحمل فما حاجات ما تتوخرش وفما حاجات تتوخر. بالنسبة للحاجات اللي ما تتوخرش هما 3 حاجات. اول حاجه يكون ترقبه الصغير، هذيك راهي ما تتوخرش، راهي هذيك تتعمل في وقت معين، وكي نقولوا وقت معين راهو الوقت هذاك يمتد فهمتني على جمعتين، بين 11 سيمين و 13 سيمين، 6 جوغ اللي هما ببري جمعتين ونص. وعندك ليكو مورفولوجيك نتاع الخامس اللي هي زادة تتعمل في وقت معين، واللي هي تمتد من 22 جمعة 22 سيمين ل 24 سيمين. معناتها كي انت يبدا عندك رونديفو مثلا نهار الخميس، يسالش كي يولي نهار الاثنين اللي من بعده مش مشكل، فهمتني مش اشكال. تبقينا ما تنجمش توخر مثلا 3 جمعات 4 جمعات 5 جمعات. ثاني حاجه فما التحليل نتاع تريزومي 21 اللي فما التحليل نتاع البريمي تريمستر وفما نتاع الدوزيام تريمستر، هذاك زاد يتعمل بالوقت نكوردو، هذاك زاد وكي نقولوا بالوقت كيف راهو يمتد على اسبوع اسبوعين، معناتها كي يوخر بنهارين 3 ونسقوا باش نكون العمل سلس ومريح، فهمتني ما يقلقش. ابار سا
ابار 3 حاجات هذوما راهو كل شيء ينجم يتنظم. معناتها اللي باش تعدي مثلا كونسلتاسيون تاع السيزيام مثلا ولا السيتيام، بيسالش كي توخر حتى 3 جمعات ولا شهر، يا با دو بروبليم. نكوردو نحكي ديما البيبي يتحرك، يا با دورجونس، فماش وجاية اتسيتيرا. لي باسيونت اللي مثلا عندهم موعد ينجموا يأجلوه، ما فما حتى إشكال. ولذا ما ندخلوش بعضنا، حاولوا نتفاهموا بعضنا، نفهموا الوضعية، وكما ديما نقول أنا كورونا وتزول يعني إن شاء الله، فما كان الخير يعني فهمت. دونك نحاولوا بقدر الامكان نكونوا متعاونين، نكلموا جينيكو نتاعنا، نكلموا لي سكرتير، ننظموا امورنا والتحاليل نتاعنا زاد نكلموا لي لابوغاتوار، نشوفوا مع الجينيكو نتاعنا مثلا اسكو التحليل هذا يصبر ما يصبرش، نجم نعملوا شي جمعتين اخرين كذا. راهم هذايا ما فيش عيب، راهو فهمت، ما فيش عيب وما فيش اشكال انه الانسان ما يعرفش ويسال. وشكون باش يسال؟ يسال اهل الاختصاص اللي هو الجينيكو نتاعك انت، اللي هو يعرفك ويعرف الحاله نتاعك. بالنسبه للحالات اللي فيها مجاية، فما دم، فما ماء، فما اي قلق، راهو تتصلوا ونشوفوكم ونقبلوكم، وبقدرة الإله راهو ما فما كان الخير.